في عندنا خصائص الأصوات الموسيقية اللي هي إلى ميزتين عن خصائص الأصوات العادية. بالأحرى أي صوت له خصائص بنعبر عنه أول شيء المساحة والتردد والرنين. مساحة الصوتية هبوطا وصعودا على القرار والجواب وجواب الجواب. التردد أي نوع الصوت، هذا نوع الصوت نوعه بالأصل هو حاد أو رخيم. وأيضا البصمة اللي بتميز صوت عن آخر بنعبر عنه الرنين. بنضيف عليهم لهول الخصائص الثلاثة خاصيتين جداد هن بيمكنوا القارئ يكون قارئ، هن بنعبر عنه الخصائص الصوت النغمي. أول وحدة هي الانعطاف، والثاني الزخارف الصوتية. اللي ما عنده مقدرة على الانعطاف على السلم الموسيقي أو السلم النغمي، يعني صعودا وهبوطا بانسياب، ما بيقدر يكون قارئ أو منشد أو ردود. بنقول له اللي عنده خصائص، هيدي الخصائص موجودة، يعني يا الله صعودا وهبوطا على هذا السلم النغمي السلم الموسيقي، هذا بنسميه انعطاف. اللي عنده هذه المقدرة على الانعطاف صعودا وهبوطا بنقول له أنت اتفضل ليكون عندك تقدر تكون قارئ أو منشد أو ردود. والزخارف زيادة، انعطاف موجود لكن بنضيف عليهم زخارف. يعني مثلا الزخارف مثل العرب، انه بيكون في عنده سرعة بالتنقل على هيدي الدرجات بنسميه العرب. مثلا من الزخارف الصوتية الرخامة، بنعبر عن صوت الشيخ محمود خليل الحصري، صوته رخيم أي يعني جميل جدا. من الزخارف البحة الحنية بنقول عنه صوته حنون، في ميزة بصوته انه حنون. في واحد صوته بنلاقيه انه عنده شيء معين بنعبر عنه زخارف. هول الزخارف بيجملوا الصوت، يعني إذا مش موجودين ما في إشكال، في عنده هو انعطاف بيقدر يطلع وينزل على السلم النغمي السلم الموسيقي. لكن هول الزخارف إذا كانوا موجودين عال زيت على زيتون. بنقول نحن كل ما كترنا أكثر هول الزخارف بيطلع في جمالية أكثر بالصوت. هيدي بشكل عام خصائص الصوت الموسيقي أي النغمي.